يكتب. ماكلة ما كانش حاجة مليحة، مرقة بارد والدوش بارد والطاقة تاع الدوش محلولة. الجزائر بيضاء المرة اللي فاتت طاولوا 50 شعب يا ثم بكم واحد ما طاولوش كاع. كل سمانة ندخلوا في لاطاس ما حبوش خليني ندخل نهضر مع المدير.